السلام عليكم شباب، جديد لكم فيديو جديد ومقطع جديد من هكر الالعاب. متى نشوف اليوم مقطعنا هاي اللعبة. قبل ما اشرح على اللعبة كبسوا like واشتركوا بالقناة، هون كبسة الاشتراك اللي لونها حمراء كبسوا عليها. ويلا يا جماعة تعالوا نبلش مقطعنا اليوم. بسألكم هلا، هاي اللعبة نفس لعبة الرجل الازرق بس هي غير لعبة، صح؟ انه من الشركة تبعيت ما بعرف ايش اسم الشركة، صح انه من شركة اللعبة هلا هي حاليا، بس تعالوا نسميها انا وياكم هاي اللعبة لعبة الرجل الاسود، ولا نعمل عنا 7 اجزاء نفس لعبة الرجل الازرق، وبعده انتم قرروا نعمل سلسلة او هيك اذا عجبتكم. ويا جماعة شكرا على اخر دعم خرافي خرافي، و700 وما ضل شي، صرنا 780 770 هيك شي، وما ضل شي على 800 مشترك، وما ضل شي كمان على 1000 مشترك، ما ضل غير هي 200 مشترك بوصل. ويلا نبلش مقطعنا لليوم. مثل ما تشوفوا هون في ميتورات شرطة، سيارات شرطة دعم، في كتير. ولسه الشي الحلو انه فيك تفوت على البيت. yep فيك تفوت على البيت. وانا لابس هالقناع طلع والله كويس واسطوري. لسه في شغلات لا تصدمكم. شلون نحن متعودين على هذا ال RPG هداك العادي، عنا نحن هذا ال RPG. طلعوا ال RPG الجديد، وانا بصراحة مطور حالي. وخلونا نبلش مقطعنا احسن ما يصير الفيديو معي. لا لا والله مباشرة صرنا نجمتين. okay لا هلا اذا اجت الطيارة او هليكوبتر بفجرها بهذا ال RPG النووي. وين هنيك سيارات، سيارتين. لحظة خلينا هلا بس يجي من هون خلينا نشتت انتباههم. لا وصل وصل والله. okay خلينا نكب كمان هون. okay خو توصل عجب؟ لا والله. لحظة خلينا هلا نروح هيك. إذا بدكم استعراض بحسابي الرجل الأزرق وحسابي الرجل الأسود اكتبوا لي بالتعليقات. والله هذا كمان عليه اسلوب والله وحركات. okay يا جماعة، ايوه ايوه هلا بتتفجر سيارة لحالها. خليني اعيشها هلا. وين تتجن؟ ابلع. وين تتفجر سيارة؟ اجت الهليكوبتر. يا جماعة ايش رايكم هلا انا وانتو نروح على المنطقة العسكرية؟ بدي اورجيكم اياها وهي هلا قريبة. ابلع ابلع ابلع. هي هلا حاليا قريبة. خلينا ناخذ هاي السيارة تبعت الشرطة. لا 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 لحظة، انا علي هاد هني ما ياخذونا هون مثل ما شفتوا على السجن. يعني هيا ما بعرف اذا فينا ولا لا، بس هي 4 نجوم والله. ابا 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 والله حلو حلو حلو، في لقطة حلوة. هذا عم يتكلم ما بدنا نعمل. خلينا نطفي هاد صار عم إذا تشوفوها. خلينا هلا أورجيكم المنطقة العسكرية، مو على كيفكم، بدي أورجي المتابعين المنطقة العسكرية. فيا جماعة تكملوا هاي اللعبة بأين بلد؟ بفرنسا، لأنه فيها برج إيفل كمان، في أحد برج إيفل. وهلا هون صرنا بالمنطقة العسكرية. yep هنيك شفتوه؟ يعني ما ضل بس والله كنت لا على المي على البحر. شوفوا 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 النطة الخارقة. بوم، ما فتت عليها أنا من قبل والله العظيم، هاي أول مرة، بس كنت أشوفها بالخريطة، كنت أشوفها. لا لا خلينا خلينا نشتري هلا شغلات تفيدنا والله، لأني شوي بموت أنا من الهليكوبتر. هي زفتاي. خلينا نشتري med kit، نشتري كمان من هون med kit. والله 13 13 والله 13. نصلح، خلينا نشتري هيك. ايوه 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 ايوه، وين ال RPG؟ ابلع. بدي هلا انط نطة. لحظة لحظة خلينا نجتمعوا كلن. بدنا هلا هني ما بيتركبوا مثل لعبة الرجل الأزرق، لا بيضلوا ميتين. والله اللعبة واقعية. خلينا نخفيهم كلهم، ما نعيش حدا هون. ابلع. إذا بدكم إياني أعمل كرسي كمان عليها يوم كامل كشرطة اكتبوا لي بالتعليقات. جدا. okay نرجع ال RPG. 5 نجوم ب5 دقايق، تخيلوا يا جماعة الرقمين متساويين، يعني ماتشي ماتشي. والله القناع أنا تبعي برقم. لا والله لازم أعبي هلا، لازم. والله شلون فاتت؟ okay خلونا نكمل بين ما نقتل كل الجنود ما نوصل. لا كمان يساعدني واحد بالغلط. والله عم اوصل. okay سيارة الدعم اكرهها، اكرهها يكونوا بقلبها لا ثلاث اربع شرطية متلعبي. اكرهها، اكره الروبوت هذا بكل مكان بكل جزء يلحقني بكل جزء. ابلع والله مات مات مات، يعني طالعوا لي إشارة. بدكم RPG، بدك RPG. okay يا جماعة، okay خلينا هلا بس نبيد عن، خلينا نحط بزم، نحط نكتة. والله كتار اجوا هالمرة كتار. ايوه ايوه اجوا هالمرة اظن ربع. لا الذي يضحك أخيرا يبكي، الذي يضحك أولا يبكي أخيرا. ما بعرف هيك قالوا مثلا. ابلع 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 ابلع. عبي مسكت عبي هيك. والله الظاهر اجتين. خلصنا عليهم، خلصنا الظاهر، خلصنا. الله والله بلش يجيب شجناتهم. ضربت ثلاث طلقات RPG. ابو ابو ما ضل عندي غير 4 دروع. والله كتار. راح انا ما ضل اظن ولا عسكري. خلينا نفتش خيو، خلينا نهرب بالهليكوبتر. والله اجت لازم. ياي ياي طلعوا طلعوا على الهدايا. ياي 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 وين هذا؟ من وين عم يجوا؟ من البيوت. يلا 7 دقايق صارت مدة الفيديو. إذا بدكم هلا يا هون كانت نهاية مقطع اليوم يا جماعة. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك، وكان معكم ترى ألعاب، ودمتم برعاية الله. Peace out.